كثير من الناس انتقلوا من عالم الكونسول الى عالم البي سي، ولكن شو هي الطريقه المناسبه انك تدخل الى عالم البي سي؟ اليوم جايب تجميعه زي ما انتم شايفين هتناسب الكل انك تدخل في عالم البي سي بالشكل الصحيح. خليكم معي. يعطيكم العافيه، معك بدران من قناه نيردز وذ اتيتيود. اليوم زي ما حكيت لكم بالانترو جايب لكم تجميعه اللي بتناسب الناس اللي طالعين من عالم الكونسول بدهم يفوتوا عالم البي سي. ولكن قبل ما ادخل في اي تفاصيل، اول شيء بحب اشكر محل المسعود الكمبيوتر على توفير كل هالقطع والتجميعه بسعر مناسب. هخلي لكم حسابهم على الانستغرام في الديسكربشن عشان تطلعوا تدخلوا وتلاقوا كثير اشياء بتخص في عالم البي سي. في التجميعه هاي في البدايه بحب اتكلم عن المذر بورد اللي معنا لليوم. المذر بورد اللي معنا هي من شركه ايسوس برايم بي 450 ام كي. هي مذر بورد مايكرو. المذر بورد تدعم الجيل الاول والثاني والثالث من معالجات رايزن. المذر بورد فيها 2 ديم سلوتس، فيك انك تحط رامات لغايه 64 جيجا بايت، رامات وتوصل سرعتهم لغايه 4400 ميجا هرتز. المذر بورد فيها 2 سلوتس من يو اس بي 3.1 جنريشن 2 و2 سلوتس من 3.1 جنريشن 1. غير هيك المذر بورد فيها M.2 سلوت PCIe جنريشن 3. بالنسبه للمعالج اللي موجود في التجميع هو معالج رايزن 5 الجيل الثالث 3600. هذا المعالج ممتاز انه يكون 6 كورز 12 ثريدز. البيس كلوك ببلش من 3.6 جيجا هرتز، بيعطيك لسرعه قصوى 4.2 جيجا هرتز. فيك انك تكسر السرعه اذا كنت مستخدم مبرد مائي، ولكن احنا اليوم تجميعتنا بتستخدم مبرد هوائي. رايزن 5 فيه L3 كاش 32 ميجا بايت. هذا المعالج ممتاز للجيمنج وممتاز للستريمينج. اذا حبيت كمان انك تعمل فيديو اديتنج هذا المعالج راح يساعدك، ولكن حط في بالك انه الريندرنج راح ياخذ وقت طويل. بالنسبه للكرت الشاشه اللي معنا في هاي التجميعه هو من شركه BNY GTX 1660 سوبر. هذا الكرت بيكون ببيس كلوك 1530 وصل لبوست كلوك 1785. طبعا انت فيك تعمل اوفر كلوك، ولكن ما بنصح للناس اللي ما عندهم خبره في هذا الشيء. الكرت بيجي بميموري GDDR6، يعني سرعه نقل البيانات من الكرت الى المذر بورد بتكون جدا سريعه. الكرت فيه واحد ديسبلاي بورت 1.4، وفيه واحد HDMI 2.0، وفيه واحد DVI D. طبعا مين بيستخدم DVI D؟ فيش حد بيضطر يستخدم DVI D اذا عندك شاشه ابو ظهر. انا بناديها ابو ظهر صراحه، ما بعرف شو بتنادوها. اكتبوا في التعليقات صح شو بتنادوها الشاشه هاي الكبيره اللي مش عارف شو كانت. ابو ظهر؟ بجوز ابو ظهر. بالنسبه للمبرد اللي معنا في هاي التجميع هو المبرد من شركه ديب كول، اسمه جيم ماكس GT ادريسبل RGB. المبرد طبعا بيكون ملحق معه الهيت سينك ومروحه RGB بتتفاوت سرعتها من 500 ل 1650. حطوا في بالكم شغله، انك انت لما تشتري معالج رايزن 5 اللي هو 3600 راح يجي معه الستوك كولر، ولكن اذا انت حبيت تكسر السرعه بشكل خفيف فينك تستعمل اير كولر، او بشكل كبير تستعمل الووتر كولر. ولكن انا دائما انصح انك ما تكسر سرعه المعالج اذا انت ما عندك اي خلفيه في هاي الامور. الرامات المستخدمه في هاي التجميع هي الرامات من شركه تيم فورس. الرامات بيكون اسمها دلتا RGB. الرامات بحجم 16 جيجا بايت وبسرعه 3000 ميجا هرتز. الكيس ليتنسي بيكون 16 18 18 38. دائما انا بنصح الناس لما بيعملوا كمبيوتر او بيعملوا اول بيلد انهم يركبوا 16 جيجا بايت من الرام. 16 جيجا بايت من الرام بيكون البدايه الامثل في عالم البي سي او في عالم الالعاب او في عالم الستريم. فعشان هيك لما تيجي تبنوا اول بي سي لكم دائما استخدموا 16 جيجا بايت من الرام. في هاي التجميعه عندنا وحدتين تخزين. وحده التخزين الاولى بتكون من شركه تيم جروب، عباره عن M.2 بمساحه 256 جيجا بايت. سرعه القراءه فيها بيكون 530 وسرعه الكتابه فيها 480 ميجا بتس بالسكند. فيك تنزل عليها ويندوز اوبريتنج سيستم وبتنزل عليها البرامج اللي بتستخدمها استخدام يومي. وحده التجميع الثانيه الموجوده فيها الجهاز عباره عن هارد ديسك ميكانيكي 1 تيرا بايت. طبعا انت بتستخدمه عشان تنزل عليه العاب او تحفظ عليه الملفات. ما عنده سرعه فائقه زي الاس اس دي، ولكن بيأدي المهمه. الباور سبلاي المستخدم في هذه التجميعه هو من شركه ديب كول. الباور سبلاي بيكون 700 واط بكفاءه 80 بلس برونز. الباور سبلاي بيجي نون مودولر، ولكن فيه التوصيلات الكافيه اللي بتحتاجها عشان توصل كمبيوترك تعطيه الطاقه اللي هو بيحتاجها. طبعا كلكم بتسالوا ليش انت مستخدم 700 واط؟ المفروض بهاي التجميع انت تستخدم 500 واط او 650. انا عارف هالكلام، بس ولكن ما كانت متوفر عندي غير 700 واط. ولكن في هاي التجميعه فيك انك تبلش ب 500 650 حتى ل 700. فيك تحط يا اخي 1000، ما بتفرق. اهم شيء انك تبتدي 500 او 650.
وهلا الكيس اللي بده يجمع كل الاغراض هو من شركه زيجماتيك استرو سيريز. الكيس بيجي بثلاثه تمبر جلاس من الجوانب ومن الامام. الكيس بيجي باربع مراوح ار جي بي. فيك انك تحط 8 مراوح بنفس الوقت بقياس 120 ملم. من الامام فيك تحط 3 مراوح بقياس 120 ملم. من الاعلى فيك تحط مروحتين بقياس 120 او 140. من الاسفل فيك تحط مروحتين بقياس 120. من الخلف فيك تحط مروحه واحده بقياس 120. بالنسبه للووتر كولينج اللي هو الاي اي او، فيك بالامام فيك انك تحط 240 ملم او 360. من الاعلى فيك انك تحط 240 ملم. من الخلف فيك انك تحط 120 ملم. بالنسبه للاي او بانل اللي بيجي مع الكيس، بيجي فيه منفذ يو اس بي 3.0، منفذين يو اس بي 2.0، منفذين للسماعه والمايك، منفذ للتشغيل ومنفذ للريست. مساحات التخزين الموجوده في الكيس فيك انك تحط 2 2.5 انش اس اس دي او 3 3.5 انش هارد ديسك درايف. Place start. Time for a bit of argy-bargy. You're up next. You lose, your fight is over. Sort them out or capture the objective. Look. G'day, boss. بالنهايه شفنا مع بعض اداء هاي التجميعه مع الالعاب اللي بتعتبر تريبل اي تايتلز. فينا نحكي انه كان ادائها جيد جدا وممتاز. طبعا الالعاب اللي شفتوها في التجميع ما كانت مراجعه لها، انا كنت فقط براجع اداء التجميعه في هاي الالعاب. دائما انا بترك مراجعه الالعاب بشكل مفصل مع صديق عبد الرحمن الملقب اي جي. وهلا فينا نحكي الناس اللي بدهم ينتقلوا من عالم الكونسل الى عالم البي سي، هاي التجميع بتناسبهم. التجميع ما بدها مصاري كثير، بس اللهم بدها $900,000. صح انه كثير، بس هذا عالم البي سي يا جماعه، شو بدنا نعمل؟ اخيرا وليس اخرا، بحب اشكر مسعود الكمبيوتر على توفيره هاي القطع والتجميع لنا عشان نراجعها. حسابه موجود في الديسكربشن، تقدر تدخل على حسابه وتطلع على تجميعات اخرى او اشياء تختص في عالم البي سي. بتمنى انكم استفدتوا من هذا الفيديو. اكتبوا لي في التعليقات عن الاشياء اللي حبيتوها في التجميعه، شو التجميع اللي بتحبوا تشوفوها بالمستقبل، او اي شيء بهمكم في هاي القناه. كان معكم بدران من قناه نيرز وذ اتيتيود، اشوفكم على خير، مع السلامه.